السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كاينه هاد السلعة جديدة عاوتاني اليوم، بيجامه ديال المبره مع الطايات ديالها كاملين واللوينات ديالها كاملين، شكل كيجي فيه القبطه من الكمام على هاد الشكل، كتجيب الابيض كيجي فيها اللوين الازرق هو اللي كيتبدل. taille L الشكل ديالها كيفاش عامل، ثوب مبره. هذا هو الشكل ديالها مع اللوينات ديالها. بلا ما نطولش لكم فيديو بزاف، اللوينات غادي نخليها لكم في نصيفطهم لكم في الواتساب، النمرة نخليها لكم في ال commentaire. اللي عجبتك شي حاجة سكرينيها وصردها لي في الواتساب، نصرد لك اللوينات ديالها ونصرد لك الطايات ديالها. نصيفطوا جميع المدن في المغرب ومرحبا بالجميع. الشكل الاخر ديال المبره هذا ماشي مبره، كاين غير شكل واحد اليوم غادي ندير لكم ديال المبره. هذا الثوب مبدل، ثوب مزيون بزاف، كيجي حتى هو بلا طايات، كيجي standard وكيجي فيه طريزه على هذا الشكل هذا. هنا فيه الزضيفات، كيجي فيه بليات قابطه في الكميمات، شكل هو هذا حتى هو فيه اللون ديالو وبلا طايات. هذا هو الشكل ديالو. الجناب كيجي ما فيهش الفتحة، كيجي بلا فتحه. هذا هو الشكل ديالو. ندوزو لشكل اخر، الشكل الاخر عاوتاني حتى هو فيه اللوينات ديالو. هذا هو الشكل كيجي بلا طايات حتى هوايا، هاني هادو من الطايات كيجيو فيهم مع اللوينات وصافي. بيجامات طوالين اولا camisole، كل واحد شنو كيسميهم، كيجيو فيهم القبطات هما في الكميمات، فيهم الطرزه كميمات جوج بيهم، حتى هما فيهم بليات طرزه هنايا، الزضيفات standard كيجيو بلا طايات. الشكل ديالها مزيون بزاف، الثوب تا هو مزيون، الثوب ديالها عجب فيها. اللي بغى يجي للمحل مرحبا، اللي بغى نصيفطو له كنصيفطو لجميع المدن في المغرب. متنساوش خلي واحد شارك وواحد ال like باش يوصلكم جديد، راه يوميا كنحط لكم الفيديوهات. الشكل كيفاش عامل كنصور غير بشوية باش تشوفوا الشكيلات، حيت كاين كيقولوا لي كتزرب الفيديو، يعني شوية شوفوا شكل لا خاطر كيما شفتوا فيه بليات طرزه سطيفات. دوزو الشكل كاين حتى هاد الشكل هذا، الثوب فيه كيجي مخطط حتى هو ثوب مزيون بزاف. هذا كيجي بالطايات ديالو، طايه هادي XL، فيها طايات من L double XL، يجي حتى هو بزضيفات طريزه. الشكل ديالو كي داير حتى هو كيجي فيه بليات هنايا على هاد الشكل، كميمات كيجيو بالقبطه، فيه حتى هو اللوينات فيه الطايات. ديك الساعات اللي بغى شي حاجة كما كنقول لكم دوزو عندي الواتساب، غادي تشوفوا، غادي نصيفط لكم اللوينات ديالهم، نصيفط لكم حتى الشكل واقف مانكا باش يبان الشكل مزيان. دابا كنوريكم غير الشكيلات اللي عندنا. المهم هذا الشكل ديالو camisole طويل، الثوب فيه مزيون بزاف. ندوزو لشكل اخر، وكاين حتى هاد الشكل هذا فيه هاد اللوين واعر كيجي فيه حتى هو، فيه الطايه ديالو كاملين. الطايه هذه غير L، الطايات فيه من L حتى لل double XL. الثوب فيه ثوب مزيون بزاف حتى هو كيجي فيه الطرزه في الكمام على هاد الشكل، كيجي بالقبطه في الكم، كيجي حتى هو فيه بليات على هاد الشكل هذا، الطرزه عاوتاني على هاد الشكل كما كتشوفوا الزضيفات. الشكل ديالها مزيون بزاف. حتى فيها اللوينات ديالها، فيها الطايه ديالها. اللي بغى شي حاجة مرحبا، متنساوش تبارطاجيو الفيديو. ومازال الشكيلات بزاف. ديك الساعات اللي بغى شي حاجة يدخل الصفحه، راه يلقى بيجامه الرجال، بيجامه النساء، الدراري الصغار، كلشي عندنا في تما. تفرج الشكل اللي يعجبك، سكريني، صردوا لي في واتساب، ما عليا انا نقول لك الثمن. بغيتي الجمله، بغيتي التسقيط، كنبيعو كلشي، ومرحبا بالجميع. كاين حتى هاد الشكل هذا في ال rose، الشكل ديالو تا هو مزاول، كيجي تا هو فيه طريزه في الصدر، كيجي بالضيفات كميمات تا هما كيجيو بالقبطه، طريزه حتى في الكم على هاد الشكل هذا، طرزه هكا هكايا، كيجي تا هو بالقبطه. المهم الثوب ديالو هو هذا، الثوب مزيون، الثوب مبره، الاخرين ماشي مبره، كل حاجة والثوب ديالها. ديك الساعة تدخل عندي الواتساب ونقول لكم كل حاجة الثوب شنو سميت الثوب ديالها. هذه فيها ال taille ديالها كيوصل حتى ال double XL، الشكل ديالها اللي مزيون بزاف، حتى هي بليات والطريزه والصديفات، حتى هي فيها اللوينات. ديك الساعة صيفطهم لكم في الواتساب، فيها اللوينات بزاف، ما كنبغيش نطول الفيديو بزاف باللوان، واللي بغى شي حاجة مرحبا. 240. وكاين حتى هاد الشكل هذا تا هو فيه اللوينات ديالو، تا هو فيه الطايات ديالو كاملين من L، من ال M، هذا كيبدا من ال M لل double XL. الشكل تا هو اللي واعر بزاف، كيجي فيه الطرزه كما كتشوفوا، فيها الطريزه هنايا في الصدر، كتجي هادي بلا بليات، كتجي simple، الثوب فيها الثوب مزاون، تجي بالطرزه حتى هي بالصديفات. ال taille ديالها هادي اكبر taille، double XL، ال taille راه كبيرة، البيجامه راه كبيرة، فيها ال taille ديالها كيوصلوا من ال M لل double XL، L XL double XL. كتجي حتى هي بالكمام فيهم القبطه، القبطه كتبان كبيرة الشرا ديالها double XL، كتجي حتى هي فيها الجيم على هذا الشكل، فيها اللوينات ديالها، ها الشكل ديالها كيفاش عامل. المبره ديالها واعرة. اللوينات، بالنسبة للوينات هادي نوريكم اللوينات ديالها، فيها هذا اللون اللي هو ال gris، فيها هذا القهوي هذا، فيها البيج، فيها ال rose، وفيها هذا القهوي هو مفتوح، ها هو اللوين مفتوح شوية. ديك الساعات اللي بغاو مصاوبهم في الواتساب شي بانوا له واضحين مزيان. ومازال الاشكالات بزاف، يعني بحال هاد الشكل هذا ديال المبره حتى هو. كاين القطن، القطن راه كاين بزاف ديال الاشكال هاد القطن، وكاين هاد الشيء هذا راه كامل حاطو في الصفحة ديال بيجامه طوال. كاين بالسروال، كاين هاد الرجال النساء، الخير موجود تبارك الله، اللي عجباتو شحال يدخل. كاين هاد الشكل هذا، كاين هذا هذا هذا، هادو كاملين طوالين هاد الشكل. كاين هذا، هذا تا هو اللوينه ديالو الكحل الزيتي، اللوينه ديالو لتحت، هذا تا هو. المهم الخير موجود. مرحبا بالجميع. بالنسبة للبيجامه الرجال، عندهم مشكلة الرجال، ديك الساعة اللي بغى شي حاجة يدخل الصفحة يتفرج.